السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنقوم بصناعة سوار جميل بتقنية الكوميهيمو اليابانية. سنحتاج لهذا العمل 4 خيوط، كل خيط فيه 95 سنتيمتر، خيطان باللون الأبيض وخيطان باللون الوردي. وسنحتاج كذلك قطعة كرتون، هذا فقط ما سنحتاج لنصنع به هذه الأداة التي سنقوم بها بعمل الكوميهيمو. نأخذ قطعة الكرتون ونأخذ أسطوانة، أي شيء دائري نحدد به دائرة في هذه قطعة الكرتون، ثم نأخذ مسطرة نقسم الدائرة على نصفين ثم على 4، والربع نقسمه على قسمين، ثم كل قسم سنقسمه على نصفين. المهم سوف نقوم بعمل أسطوانة فيها 16 خانة، 16 رقم. في العادة الأسطوانة الكوميهيمو التي تباع جاهزة تكون فيها 32 خانة، أنا قمت بعمل 16 خانة وأعطت نتيجة جيدة. الآن سوف أقوم بترقيم هذه الأداة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و16، 16 خانة كما تشاهدون. سوف نقوم بثقب هذه الأسطوانة من الوسط بالجزء العلوي من القلم، برأس القلم، ثم سوف نقوم بقص الأطراف الزائدة من قطعة الكرتون هذه لنشكل أسطوانة أو ديسك. الآن سوف نقطع أطراف الخانات التي سوف تدخل فيها الخيوط، تقريبا 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر أو أقل. المهم نحدث فراغات سوف تدخل فيها الخيوط. هذه هي التي كنت صنعت فيها 32 خانة، ولكن لم أحتاجها. هذه التي فيها 16 خانة كافية لهذا العمل. في هذه اللحظة سوف نقوم بإعداد الخيوط لندخلها في هذه الأسطوانة. سوف نأخذ الخيوط ال4 معا، سوف نجمعها كما تشاهدون. ثم سنطويها على 2، وبعدها سوف أعقد ذلك الخيط في المنتصف. سأترك المكان الذي سوف يدخل فيه السوار عندما نعقده في النهاية. العقدة الأخيرة التي ستكون لقفل السوار
سوف تدخل في هذا المكان. وبعد ذلك سوف ندخل أطراف هذه الخيوط معا من خلف هذه الأسطوانة، ونخرجها من أمامها. الآن سوف ندخل خيوط في الديسك، بحيث ندخل خيط أبيض في خانة، وفي الخانة التي قربها خيط أبيض آخر، ثم نترك خانتين فارغتين، ثم ندخل خيط وردي، وفي الخانة التي قربه خيط وردي، ونترك خانتين فارغتين، ونبقى على ذلك المنوال، بحيث كل لون سوف يكون مقابلا مع لونه، الأبيض مع الأبيض والوردي مع الوردي. الآن سنأخذ الخيط الأبيض الموجود في الأعلى في اليمين، وندخله في الخانة المقابلة له قرب الأبيض، ونأخذ الأبيض الخلفي وندخله في الخانة الأخرى كما تشاهدون العملية، كما تشاهدون الوردي نفس الشيء. ننزل هذا للأسفل ونرفع الثانية للأعلى، ننزل للأسفل نرفع الثانية للأعلى في الجهة الخلفية. المهم طريقة واضحة، لم أستطيع أن أشرحها بالكلام، ولكن واضحة بالتطبيق. إن كنتم تشاهدون قناتي لأول مرة، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتشغيل الجرس كي يصلكم كل جديد. هذا السوار العجيب يصنع نفسه بنفسه في هذا الكرتون، سوف ترون النتيجة قريبا. صراحة ممتع في العمل، تجربة رائعة وممتعة. وها هي النتيجة أمامكم، عمل متقن. قطعة الكرتون الصغيرة هذه هي التي قامت بهذا العمل، أنا فقط أغير موضع الخيوط، هذا عملي فقط. الآن سوف أقوم بقياس مقاس طولها، هذه فيها 16 سنتيمتر، تقريبا على مقاس يدي. الآن سوف نقوم بعقدها لعمل العقدة التي سوف تمكننا من قفل هذه الأسورة عندما نرتديها في أيدينا. هي العقدة الأولى، وممكن أن تضيف عقدة ثانية على حسب الخاتم الذي صنعتم في البداية، الذي سوف تدخل فيه هذه العقدة. وأخيرا سوف نقوم بقص الأطراف الزائدة. ولارتداء هذا السوار ندخل هذه العقدة في هذا الخاتم،